بسم الله أبدأ قراءة كلمات مشكلة من ثلاث حروف مع حركة الفتحة. أكل أكل، بذر بذر، ترك ترك، ثقب ثقب، جلس جلس، حرق حرق، خسف خسف، درس درس، ذكر ذكر، رسم رسم، زحف زحف، سجد سجد، شرح شرح، صدق صدق، ضرب ضرب، طلع طلع، ظلم ظلم، عرف عرف، غطس غطس، فرم فرم، قطع قطع، كسر كسر، لزق لزق، مزح مزح، نزل نزل، هبط هبط، وقف وقف، يدع يدع. شكرا لكم أحبائي الأطفال على حسن المتابعة، أتمنى لكم التوفيق.